ومعنا من مدريد مدربة الحياة هلا أبو سعد. صباح الخير هلا. الغضب حالة لا إرادية عند بعض الأشخاص، حتى أنهم يغضبون لأبسط الأمور، يعني كيف يمكنهم أن يتحكموا بغضبهم؟ صباح الخير لك حبيبة ولرافدة كمان، وصباح الخير لكل مشاهدينا. شكرا على الاستضافة. هلا خلينا أول شيء نعرف شو هو الغضب. الغضب هو استجابة عاطفية طبيعية بيشعر فيها الشخص وقت ما ينحط بموقف غير مناسب بيستفزه أو في سوء تفاهم معين، فهون هو بيغضب. هلا إذا بدنا نجي نحكي بشكل بسيط، الغضب هو مثل هيدي العملة النقدية، الوجه الأول هو الغضب والوجه الآخر هو الألم. والألم ممكن يكون عبارة عن longing أو توق أو عطش، تعطش لمشاعر مثل الطمأنينة، مثل الاحتواء، مثل الأمان. فشو بيصير عادة بجسمنا؟ اللي بيصير إنه